حبايبي ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير يا رب، وحشتوني جدا. النهاردة بقى صحيت وصلت بنتي المدرسة، كان عندها امتحان وكنت هستناها لما تخلص، فقلت ادخل سعودي لحد ما هي تخلص. فانا بحب الف بصراحة في سعودي، يعني بحب الحاجات بتاعته حتى لو مش هشتري حاجة، بس انا بحب الف فيه. ده سعودي فرع زايد. ففي حاجات حلوة، في دورين. الدور اللي تحت للأكل وكده، والدور اللي فوق للأدوات المنزلية، ده الدور اللي فوق. الأطباق اللي عنده حلوة. يعني اشتريت حاجات بسيطة كده من القسم ده، ونزلت تحت برضو اشتريت حاجات بسيطة برضو للمطبخ يعني. جبت الكانيلوني دي، مش بلاقيها بصراحة في السوبر ماركت العادية. فجبت ماركة إيطاليانو. كنت بجيبها ماركات تانية، بس أول مرة ألاقي إيطاليانو فقلت أجربها المرة دي. وبرضو المكرونة اللي هي القواقع الكبيرة دي بيتعمل لها حشوات مختلفة، هنبقى نعملها مع بعض إن شاء الله. برضو الموتزاريلا بتاعت مفازة حلوة قوي، جربتها يا جماعة، يعني بتمط كده وجميلة. كمان جبت عجينة البيف باستري دي. بتتعمل بكذا طريقة، حلو وحادق، هنعملها برضو مع بعض إن شاء الله في فيديوهات جاية. فوط المطبخ دي برضو كنتوا سألتوني عنها كتير. دي أنا كنت جايبة الفوط التانية اللي عندي، برضو كانت من سعودي، اللي هي البني. وكان في فوط بيضة برضو كده، بس نقشات مختلفة عن دي. فلقيت دي بصراحة جبتهم، أنا عاجبني قوي شكل الفوط دي. أنا بجيبها مش بمسح بيها حاجة بصراحة، أنا بس بنشف فيها ايديا علشان ما تتبهدلش، لان هي فاتحة وشكلها شيك. هي شايفين الفوط اللي في الباسكت دي، انا كنت جايباها برضو من هناك، هما التلاتة ب150. بس الكواليتي بتاعتها حلوة، ومهما اتغسلت بترجع بنفس الشكل يعني. جبت برضو دي بتاعة الفلفل الأسود. عجبتني شكلها، عجبني يعني، لقيتها ازاز كده شكلها مختلف. والخامة بتاعتها حلوة قوي، وعايزة اقول لكم انا جربتها تحفة يا جماعة، تحفة يعني، حلوة قوي. وسعرها يعتبر 130 جنيه، يعني ارخص حتى من الخشب يعني. وجبت صوص الكراميل ده، بحب احطه على الايس كوفي. جبت كمان مقص للمطبخ زيادة، علشان مكانش عندي غير مقص واحد، فقلت اجيب ده زيادة يعني. القطعة دي كمان سيليكون، حلوة قوي، بتربط الأكياس. هي العلبة فيها 10 قطع، 5 أحمر و5 أبيض.
حلوة بتربط الأكياس كويس وفكرتها جديدة يعني، وكان سعرها رخيص برضو، تقريبا الباكت دي كانت على ما أتذكر يعني 45 جنيه تقريبا. طلعت بقى اللحمة المفرومة من الفريزر، قلت هفكها كده في الميكرويف على البرنامج بتاع الديفروست لحد ما اغير لبسي وانزل بقى نعمل الكانيلوني مع بعض. كان بقالي فترة بصراحة ما عملتهاش، فقلت اعملها معاكم وتشوفوا برضو انا بعملها ازاي. وانا استخدمت برنامج الديفروست اللي هو بتاع الوزن، فيه بالوزن وفيه بالوقت. فانا استخدمت بتاع الوزن وحطيت 500 جرام وزن. هو اداني 12 دقيقة، فاخد بس نص الوقت، لان انا لما باجي اعبي اللحمة المفرومة في الكيس بخليها مفرودة بحيث انها تبقى رقيقة خالص فبتفك بسرعة. بس قلت بقى هفطر الاول، لان انا كنت طلعت الصبح مستعجلة وما كنتش فطرت، اكلت كده بس تمراية يعني. فقلت هعمل بقى بيض، فحطيت كده شوية زيت زيتون وحطيت عليهم بيضتين، وبعدين احط عليهم بقى عيش التورتيلا اللي انا كنت جايباه، واحط بقى طماطم وخس واحط شوية جبنة موتزاريلا كده. ممكن تحطي اي اضافات انت عايزاها، ممكن تستغني عن الطماطم لو انت مش حابة. ممكن تحطي مثلا تركي، جبنة شيدر، اي حشوة انت حباها ممكن تحطيها. بس بصراحة يعني بيكون الساندوتش ده بيكون مختلف وبيدي طعم مختلف للبيت. لو انتي بتاكلي البيض كتير في الفطار وبتحسي ان انتي زهقتي منه، فاعمليه بطرق مختلفة، بتلاقي ان طعمه اتغير. وبعد ما لمعت الترابيزات اللي في الصالة وخليت يوفي بقى تكنس، قلت هشرب بقى كده كابتشينو وهقعد اقرا شوية في الكتاب بتاعي، وبعدين هبدأ اعمل الغدا. يعني كان لازم اقعد اريح شوية. جالي تعليقات كتير في الفيديو اللي فات على نوع الرخامة بتاعتي وهل هي حلوة ولا لأ. انا كنت اتكلمت قبل كده على نوع الرخامة دي في الفيديو بتاع جولة في مطبخي، يعني اتكلمت عن كل حاجة في المطبخ بالتفصيل، وذكرت ان الرخامة دي بصراحة كانت يعني اسوأ حاجة انا عملتها في المطبخ. هي نوعها كوريان، هي تقليد الكوارتز الطبيعي.
طبعا انا بسمع ان الكوارتز حلو، والناس اللي جربوه قالوا ان هو حلو ماشي. هو يعني كلون ابيض وكده حساس للالوان، لصبغات الاكل، يعني مثلا القهوة، الصلصة، الحاجات دي. غير كده فهو بيستحمل، وهو الكوارتز بيتجلي، تقدري انت تجليه وتجدديه لو الطبقة الخارجية بتاعته يعني باظت او حاجة. لكن الكوريان ده حاجة صناعية، فهو مشكلته ان هو اولا بيتجرح من اي حاجة، ثانيا بيبقع برضو من اي حاجة، يعني سيء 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 جدا الى اقصى درجة. بيبقع من المية حتى، مش فكرة بس قهوة ولا شاي ولا صلصة ولا الحاجات دي، لا، بيبقع من المية، من الخل، من اي حاجة، وملوش اي طريقة يتعالج بيها. يعني جربت ان انا اعالجه ما نفعش، فهضطر ان انا بعد فترة ان انا اغيره. فانا بنصح انه اي حد عايز يعمله لا ما يعملوش في مطبخه خالص. زي ما انتوا شايفين كده، ده الشمع اللي هو الباودر. انا جبت القطعة دي عندي، هي اصلا يعني هي مش بتاعة شمع، بس انا يعني جبتها كده، قلت احط فيها الشمع يبقى شكلها ظريف يعني. قلت بدل ما احط الشمع في كوباية او في حاجة دي اظرف. حطيته، هو بيجي معاها الفتيل ده، بتقصيه على حسب عمق الحاجة اللي انت هتحطي فيها، وبتولعيه والشمع بيسيح، وبعد كده بيجمد بينشف. يعني الجزء اللي ساح بينشف، بترجعي تاني تولعيه تاني، فبيتولع عادي بسهولة. هو الشمع ده ظريف قوي وفكرته حلوة قوي، عجبني بصراحة. يعني انا كنت اول مرة اجربه، بس عجبني الفكرة بتاعته. انا خلصت بقى رشفة الثقة بالنفس، وهدخل بقى على الرشفة اللي بعدها. رشفة الثقة بالنفس دي عجبتني قوي. انا بحب اسلوب الكتاب ده بصراحة، يعني ممتع كده ومميز. الرشفة بقى اللي بعدها اللي هي مواجهة غول الخوف. بعد كده دخلت المطبخ بقى عشان اعمل الغدا. هعمل الاول اللحمة المفرومة، هحط زيت وهحط عليهم البصلاية المفرومة، وكمان هحط توم مفروم. وبعد كده هنزل بقى اللحمة المفرومة. طبعا اللحمة المفرومة كانت فكت، بس انا شلتها في التلاجة. قلت لحد ما اخلص بقى اللي انا بعمله يعني، واول ما ادخل ابدا اعمل الاكل طلعتها بقى من التلاجة، علشان ما ينفعش ان انا اسيبها بره فكة يعني. وبعد ما اللحمة المفرومة وصلت للون اللي انتوا شايفينه ده، حطيت بقى فلفل الوان. انا بحب احط فلفل الوان مع اللحمة المتعصجة دي، بتبقى طعمها حلو. بعد كده بقى حطيت التوابل، حطيت فلفل اسود وملح وسبع بهارات وبابريكا، وحطيت كمان صلصة وعليهم شوية مية ومعلقة سكر صغيرة، وسبتها بقى لما الطماطم اتسبكت خالص. وبعد كده رفعتها من على النار. هنعمل بقى البشاميل. هحط كده زبدة وعليها دقيق، واحط الحليب وشوية شوية كده تدريجي، وبعدين هحط كمان كريمة طهي، وده اختياري، لو انتي مش حابة تحطيها ما تحطيهاش. بس هي بتدي يعني نكهة غنية قوي للبشاميل. ممكن كمان في ناس بتضيف ميكس جبن مثلا على البشاميل، بس بصراحة انا مش بحب طعم الجبن قوي في البشاميل. وهحط بقى كده فلفل اسود وملح. المكرونة بقى بالنسبة للكانيلوني، هي أنا كنت بعملها دايما من غير ما اسلقها، بس أنا لقيت مكتوب على العلبة إن هي تتسلق حوالي 5 دقايق، بس أنا جيت اسلقها لقيتها هتبدأ إن هي تلزق في بعضيها، مع إن أنا حطيت زيت وكده، بس لقيتها هتبدأ تلزق في بعضيها وتتكسر. فرحت على طول رفعاها من على النار، يعني سبتها بس دقيقتين كده ورحت رفعاها على طول، وبدأت إن أنا أحشيها باللحمة المفرومة. فانتي لو عايزة تعمليها ممكن تعمليها نية عادي، وانا كنت بعملها نية من غير ما تتسلق، وكانت بتستوي زي اللازانيا يعني.
هي نفس طريقة اللازانيا، بس يعني مش عارفة، هي طعمها بيبقى مختلف مع ان هي نفس العجينة المكرونة وكل حاجة، بس مش عارفة طعمها بيبقى مختلف عن اللازانيا او عن المكرونة بالبشاميل اللي بتبقى حلوة قوي بصراحة. كانت حلوة وكانت جوسي كده وجميلة. حطيت في البايركس بقى شوية بشاميل كده من تحت، وهبدأ بقى ان انا احشي الكانيلوني. وهعمل انا طبقتين. عملت الطبقة الأولى وبعدين حطيت عليها شوية بشاميل وشوية موتزاريلا، اللي أنا جبتها بتاع مفازة، حلوة أوي يا جماعة، عجبتني بصراحة. هي اللي برضو عملت بيها ساندوتش البيض وكانت بتمط كده وجميلة يعني. أحلى من أنواع تانية كتير أنا جربتها. هي مكتوب عليها جبنة موتزاريلا طبيعي، فهي ظريفة أوي يعني، كنت أول مرة أجربها بصراحة. حطيت بقى اخر طبقة البشاميل والموتزاريلا، وبعدين هدخلها الفرن على درجة حرارة 200 في الرف اللي في النص على الشبكة. واول ما الوش يبدأ يحمر كده هطفي عليها بقى من تحت لما الاقيها استوت يعني، وهفتح عليها الشواية من فوق. هي ما بتاخدش وقت. عايزة اقول لكم البطاطس دي تحفة يا جماعة، حلوة قوي. هي بتبقى مقرمشة، هي عبارة عن بطاطس مسلوقة ومتحمرة، فانا حطيتها في الاير فراير كده وحطيت عليها شوية زيت. لما بتطلع بتبقى كريسبي كده وحلوة. انا بعملها في البيت بصراحة يعني. انا بسلق البطاطس وبحط عليها التوابل والنشا وبصبعها واقليها، بس دي جاهزة فقلت اجربها، فطلع النوع ده حلو. عايزة اقول لكم ان طعمها كان تحفة. البشاميل كان جوسي كده وحلو، وهي كان طعمها جميل. بس طبعا لو انتوا عايزينها تبقى متماسكة سيبوها شوية تهدى. انا طلعتها من الفرن على طول وقطعتها عشان الولاد كانوا جعانين. بس لو انتوا عايزينها يعني تطلع قطع مظبوطة وشكلها ظريف، استنوا شوية يعني تهدى كده. بعد ما خلصنا اكل بقى نظفت المطبخ، يعني مسحت البوتاجاز والرخامة ونظفت الترابيزة ومسحت الارض وكنستها. انا دايما بحب كده بعد الاكل خلاص يعني انضف كل حاجة في المطبخ واحط الاطباق كلها في غسالة الاطباق. والغسالة اتملت فشغلتها على طول، ما استنتش بقى بالليل. بس لما بتكون لسه ما اتملتش بصراحة بسيبها لحد بالليل لحد ما تتملي، وبعدين اشغلها بالليل مرة واحدة يعني.
كنتوا طلبتوا مني في التعليقات ان انا اوريكم الضرفة اللي هي تحت الحوض. بصراحة انا لسه منظمتهاش زي بقية المطبخ، فدي اصلا المنظمات اللي كانت موجودة عندي من الاول. انا حاطة على اليمين الليزي سوزان دي، حاطة عليها اللي هي المنظفات، وبرضو المنظم الدورين ده حاطة فوق منظفات وتحت سبونجات، وحاطة فوط المطبخ وجالون المية. والجزء اللي على الشمال ده في الضرفة اللي على الشمال حاطة الأكياس، وهنا العليقة حاطة عليها المات بتاعة الأطباق. يعني ده التنظيم اللي هو أصلا كان موجود عندي من الأول، لسه بفكر بقى ان انا اعيد ترتيبها من الأول وجديد. وده كان فيديو النهاردة، يا رب الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.